السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات. الفيفا يعلن ملف المغرب والبرتغال وإسبانيا فائزا بشرف تنظيم كأس العالم ل 2030. هذا ما أكده الفيفا. والجديد اللي جاب الفيفا اليوم هو وهذا لأول مرة تطرى في تاريخ هذه المنافسات اللي هي أكبر منافسة في هذه اللعبة، أن اللي غادي ينظموا هما 6، يعني 3 أساسيين اللي هي المغرب وإسبانيا والبرتغال، و3 آخرين اللي هما الباراغواي، الأرجنتين والأوروغواي. السبب اللي تيقول الفيفا هو أن 2030 غادي يصادف الذكرى المئوية لأول مقابلة اللي تقامت في مونتيفيديو في هذا المونديال. لذلك فكان ضروري التوفيق ما بين هذا التنظيم أو لا هذه الذكرى المئوية وضرورة أن يكون الإحياء ديال الذكرى في بلد الانطلاقة ديال كأس العالم، وما بين، وهذا هو اللي تهمنا احنا، وما بين قوة هذا الملف الأورو أفريقي. فهناك قارتان هما اللي غادي ينظموا كأس العالم، يعني المغرب كقوة صاعدة، كبلد يعني كان مصرا دائما على تنظيم كأس العالم، وأيضا كبلد في الآونة الأخيرة أرجع أو لا بان في الواجهة على عدة جبهات. أحسن ما كاين في كأس العالم هو إصرار كما قلت منذ سنوات على تقديم الملف. كان نشيطا ودأب دائما على تنشيط المنافسات أو لا الترشيحات، وأيضا الإنجاز الرائع اللي داروا في 2022 زيادة على نشاطه في يعني تطوير الكرة الإفريقية إلى غير ذلك. فالمغرب كانت فيه واحد الدينامية اللي جذبت ليه الرأي ديال أو لا جذبت ليه يعني انتباه العالم وانتباه الناس، فبدأ يأخذ مكانته. وهذا ما أكده حتى البلاغ الملكي لما أكد جلالة الملك على أن تنظيم كأس العالم والشرف أن المغرب يحظى بهذا الشرف، هذا يعني على أن المغرب له مكانته بين الأمم الكبرى. إذا المغرب من جهة والبرتغال وإسبانيا من جهة أخرى، ونحن نعلم بطبيعة الحال القوة ديال إسبانيا والبرتغال والبنية التحتية اللي فيهم اللي عندهم إلى غير ذلك، مسنودين بقوة كبيرة هي الاتحاد الأوروبي إلى غير ذلك. فهذا الملف ما كانش ممكن أنه يترفض لعدة اعتبارات، يعني كان ضروري أنه ينظم كأس العالم. لذلك فالتوفيق ما بين الحدثين يعني أو ما بين الأمرين كان بهذه الصيغة، بحيث سيكون 6 دول اللي تتنظم. 3 مقابلات الأولى غادي تكون في الأوروغواي والباراغواي والأرجنتين، والمقابلات الأخرى بطبيعة الحال غادي تكون في كأس أو لا في الدول الثلاث. هنيئا مرة أخرى للمنتخب أو للمغرب بشرف التنظيم هذا. واليوم لما فزنا بطبيعة الحال بهذا التنظيم وصلنا للغاية، وصلنا للهدف. أو خليني نقول كما قال المغفور له بإذن الله الملك أو السلطان محمد الخامس: خرجنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. اليوم ربما غادي يظن البعض بأننا مخشيين وسط اخرين، لذلك فربما ما غنبانوش او ربما مجهودنا لا. اليوم هذه دعوة الى العمل. فما خاص دابا حنا بحال ميدة عندها 3 رجلين، غادي تحيد رجل غيطيح كل شيء. لهذا فالمغرب مطالب انه يخدم، كلنا مطالبين اننا نخدموا واننا نوجدوا بلادنا كل في مجاله، باش القارة الإفريقية الممثلة في المغرب تكون يعني تساهم بشكل فعال ويكون عندها دور رئيسي في إنجاح هذه المنافسات. لذلك فالدعوة
للجميع، لكل المغاربة وللأفارقة ولإخواننا العرب أن يدعموا المغرب، أن يدعموا المغرب لكي ينجح هذه المنافسة. بطبيعة الحال نجاح ديال المغرب في تنظيم كأس العالم هو نجاح ديال الجميع، هو نجاح ديال الجميع. فكما شفنا أن العالم كله، احنا شفنا أن العالم كله كان وراء المغاربة، كل شيء كان يدعو للمغرب، كل بلغته وكل حسب معتقده، كل مستضعف كان يرى في المغرب يعني أمله في المونديال ديال قطر. شفنا الجميع يعني واقف مع المغرب، والجميع فرح للمغرب، والجميع كان يريد للمغرب أن يصل إلى أبعد نقطة في كأس العالم في 2022. فهذا يدعو إلى المزيد من العمل كما قلت، ويدعو إلى المزيد من التضامن، ويدعونا نحن إلى أن نقوم بما يجب القيام به من أجل أن نشرف بلدنا، وأن نشرف قارتنا، وأن نشرف يعني كل من يرى فينا ممثلا له. بطبيعة الحال المونديال هذا غادي يخرج مجموعه ديال الحقاد، ديال الحساد وديال الحاقدين، ولكن احنا ما عندنا ما نديروا بهم. كما نقول دائما المغرب راه غادي، المغرب راه خدام. نعم كاينه نقاشات، نعم كاينه مجموعه ديال الحوايج الى غير ذلك، وراه كل شيء تيتعالج في يعني في الطريق المخصصه ليه وفي الحيز المخصص ليه في انشغالات هذا البلد هذا، وانشغالات مسؤوليه، وانشغالات ملكنا الله تعالى يعطيه الصحه ويشافيه. بلادنا بلاد ديال العز وديال الكرم، بلاد ديال الانجازات، تنتمنوا لها كل نجاح، نتمنوا لها كل تقدم وازدهار ورفعة شأن بإذن الله عز وجل بين كل الأمم. وهذه فرصة أننا نبينوا بأننا نزيد نبينوا بأننا قد المسؤولية، وأننا ناس ديال التحدي، ناس ديال الهمة وعلو الهمة، وناس ديال الإنجاز وديال ديال الإنجازات يعني. فدمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.